السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد لله. شحال في عمرك اختي؟ 23. اسمك متزوجي؟ اه، ان شاء الله الا كتاب. اسمك؟ سميتي خديجة. خديجة، شحال في عمرك؟ 23. فين ساكنة؟ انا من المغرب ولكن حاليا خدامه في البحرين. خدامه في البحرين، اش كتخدمي في البحرين؟ خدامه في الدار عند شي ناس. انت اول مرة تطلعي معايا. خدامه في البحرين، خدامه عند شي، اش كديري؟ كنخدم عندهم في الدار. خدامه؟ بحرينيين؟ ايوا بحرينيين. مزيان، مهلين فيك؟ ايوا الحمد لله. ها؟ الحمد لله. الله يسهل عليك. امين، شكرا، بارك الله فيك. انت مزوجه؟ انا مطلقه. مطلقه في المغرب ولا في البحرين؟ في المغرب. عندك الاولاد؟ عندي وليد. واحد؟ واحد. ليه؟ في المغرب مع ماما وبابا. الله يخليهم. امين، بارك الله فيك، الله يخليك. و البلية ما كتمبليه حتى شي حاجة خايبة. لا. كتصلي ولا والو؟ وهذا السيد اللي بغيتي تزوجي به كيف داير؟ شحال خصو يكون في عمره؟ فوق 30. فوق 30 تالي maximum. 40. من 30 ل 40. ل 40. المواصفات؟ المواصفات صراحة ما عنديش بزاف المواصفات، المهم يكون ما مبليش، يكون ولد الناس وما يكونش مزوج. المهم ما يكونش مزوج، مطلق ولا ما مطلقش ماشي مهم، المهم ما يكونش مزوج و صافي. واخا صحاب 30 عام ل 40 عام، صحاب 30 حتى 40 عام اللي مهتم اللي مهتم بهاد السيدة يبان عندي في التعليق، يقول لي مهتم بهاد السيدة، انا مهتم بهاد السيدة اللي عنده من 30 عام حتى ل 40 سنة. نشوفوا هاد الناس ديال انا مهتم بها. طلع اخويا جمال. مهتم بهاد السيدة، شي واحد مهتم. مصطفى، طلع السي مصطفى. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مسح اخويا الكاميرا ديالك، مسح الكاميرا ديالك. بخير، الله يحفظك، الله يبارك فيك. حطي التليفون، ما تبقايش هازه بيد، حطيه وهبطي التليفون شوية، ما كتبانيش، ما كتبانيش. حطي التليفون كاع هكاك، خليك هكاك، حيدي يديك من التليفون. OK. سيدي مهتم بهذا النداء ديال السيدة؟ ان شاء الله، علاش لا. اسميتك؟ مصطفى. ها؟ مصطفى، مصطفى 38 سنة. مصطفى 38 سنة. 38 سنة، فين ساكنة السي مصطفى؟ كازا. كازا، فين مزوج؟ مطلق جوج مرات. حتى بالله. جوج مرات كاع. الحياة ولات صعيبة. واخا، والولاد شحال عندك الولاد؟ لا ما عنديش. ما كاينش الولاد، واخا. يعني جوج مرات ما كاينش الولاد. اش كنتو كديروا بلاصة ما ديروا الولاد؟ كضاربوا؟ واش غنقول لك، الاولى ما بغينا نحاولوا نمشيو للطبيب، خافت هي يمكن ما كانتش كتولد. والثانية كانت عندها بنيه والله اعلم شنو كانت كدير، واش كتشرب فانيد واش كده. ياك ما رابطه وشكون عرف. وهاد السيدة ناوي معاها المعقول بصح صراحة. شوف معقول هي مزوجه مطلقه وعندها وليد. ايوا راه انا راه الثانية راه كنت مزوج بها، مزوجه جوج مرات وانا الثالث. اللهم بارك. واخا هضر مع السيدة، هضر معها. السلام عليكم، هضر معها. السلام عليكم اختي، بخير؟ الله يحفظك، الله يبارك فيك. واش خصها بعدا خصها تقول الراي ديالها، واش اختي تعرفيني ولا لا؟ نعم. تبغي تعرفيني ولا لا؟ ايوا نعرف. هضري معاه. oui اختي، oui سميتك بحال سميت اختي. قلت لك زعما الا بغيتي انت تتزوجي، بغيتي تبقاي عايشه في البحرين ولا في المغرب؟ كيفاش في البحرين؟ يعني انت غتجي لعندي البحرين ولا كيفاش؟ لا هزي هادشي اللي قربي عندك ما كتسمعوش. انا سولتك واش باغا تبقاي تما ولا غتجي في المغرب؟ لا مثلا انا بغيت نبقى هنايا، انت غادي تجي لعندي؟ صراحة لا. ايوا هذا ماشي سؤال. وباش نعرف البحرين ولا في... لا انا بطبيعة الحال لازم نعرف العقلية ديالك، لان كاين شي عيالات ولاو كيتشرطوا، ما بقاوش باغيين الراجل باش يتستروا ويحمدوا الله، باغيين الراجل هو يجي عندهم حتى فين كاينين هما، لهذا هو سولك. لا اللي غيتزوج راه غادي يتزوج في دارو زعما. ما فينا بلاصة في المغرب؟ انا من فاس. فاسيه. تقدري تعيشي في كازا؟ صراحة ما عرفتش، حيت اصلا ما عشتش انا في كازا من قبل، ولكن ما فهمتش نتايا كيفاش طلقتي جوج المرات، ومع انك يعني راجل معقل وهادي. ما غنقول لك علاش طلقت جوج مرات. حيت ولا الطمع اول حاجة، واللي قلبه مزيان في هذا الوقت ولي تياكل الدق. alors حيت ملي كتعطي الانسان اكثر من قيمته كيطلع هنا. alors خصك تضرب وتقيس. حنا عطينا كلشي مزيان، ملي كتعطي كلشي مزيان كيرجع عليك، فهمتي؟ واخا نطلقوا حتى 10. لا بالعكس. زعما انت واش عندك شي سبب اللي كيخليك مثلا تطلق؟ عندك شي معايير خاصة في المراة ولا ما؟ معايير خاصة حيت كنعطي ليه اهتمام اكثر، فهمتي؟ وحاجه وحده اللي غنقول لك انا هو عصبي ومتسرع. عصبي قوي. ما نكذب عليك ونقول لك لا. شوف اللي كيكون سريع الغضب راه هذا كاع ما تخافي منه، تيكون قلبه بيض ودغيا كيرجع. لا هذاك اللي كيتعصب، لا العصب اللي ما كيتعصبش كتخليك الانسان اللي كيتعصب دغيا كتخليه يتسرع في كلامه ويتسرع في كون ما كنتش كنتعصب ما غتلقايش هذا الشيء بنايض فيا. كون كان دمي بارد غتلقايني موتي تفرقعي ديري اي حاجة، ولكن ما فهمتش. كتقولوا كتبغيو راجل، ملي كيجي راجل كتوليو باغيين شي حاجة اخرى، فهمتي؟ انا ما تنهضرش عليك، mais تنهضر على واحد النسبة ديال العيالات كتقول لك انا ما كرهتش راجل يكون راجل، وملي كيلقاو راجل تيوليو باغيين شي حاجة اخرى. OK، انت فاش خدام؟ انا خدام chef cuisinier وعندي طاكسي ديالي. ساكن بوحدك؟ Pour l'instant ساكن مع الوالدة، حيت انا اللي بقيت هنا، كلشي برا، انا اللي جالس معاها. ولكن ملي كنت مزوج ما كنتش ساكن معاها، كنجيب لها خدامه، حيت انا صراحة ما نجيبش شي مرا تخدم على امي ولا، ما عنديش هاد الفكرة. انا نجيك من الاخر، هذا راه باين ولد الناس. انا راه كنطلع بزاف، كيطلع عندي بزاف، كنطلع هبط بزاف، شميت فيه السيد الله يعمر هذا. راه داكشي راه بكثرة الطيبوبه هي اللي خلاتني كنطلق. واللي كيتعصب بزاف، انا من وجهه نظري انه كيتعصب بزاف، لانه اللي كيتعصب بزاف هو الانسان الصادق، وهو اللي باغي ديك العلاقة الصادقة داخله بصدق، ما داخلش باغي يتفلى. انا متفاهمه معاك. ايوا الاعصاب بزاف كيبرد قبو. الاعصاب بزاف، الاعصاب والو، راه كيدير الصاحبة برا وكيدخل وقت ما بغا ويخرج وقت ما بغا، وكاع ما مصور كاع، يدير ولا ديري اللي بغيتي، وهي كتقول لك بخير وعلى خير، فهمتيني؟ وكيدير الصاحبة برا ويدير صحابه برا، وما يجي حتى لجوج وحده جوج بالليل، ويجي الدار ويرقد، والصباح يقول صباح الخير ويزيد معاه ويجي ثاني حتى للجوج. باش تعرفي، ولكن اللي انا كيكون صادق. انا تنكمي، انا كنت كنشرب، عفا عليا الله، مشيت درت عمره ديالي، تابع عليا الله، دابا كنصلي الحمد لله، كنقيم الليل. Alors البلية الوحيدة اللي عندي هي الكارو، حاولت نمشي للعمرة ونحيدها، mais المهم شوية بشوية. المهم لكم واسع النظر. اش بالك؟ راه الانسان راه ماشي من هنا غادي تعرفيني ولا، راه الانسان راه عشرة. على انت حنا ملي كنمشيو ناخذوا شي دلاعه كنعرفوا شنو فيها حتى كنجيبوها للدار. انا راه شوف، انا نقول لك واحد القضية، انا كيف عرفتيني النهار الاول غتلقايني النهار الاخر. انا خايفة غير من هاد البلية اللي قطعتي، يمكن ترجع ليها من بعد او شي حاجة. ما كون بغيت ترجع ليها، كون بغيت البلية اللي كنشرب pour le plaisir ماشي alcoolique، كنت de temps en temps اللي كنكون خارج ناشط، mais غنرجع لها. واحد مشى للعمرة ووعد الله في العمرة غيرجع، ولا رجعت رانا غنقول لك انا ما نسواش. المهم خليها السي الحاج، خليها تفكر، انا غندير لها ajouter، خليها تفكر. اش بالك اختي؟ والله ما عرفت. انا بغيت نفهم واحد القضية، كنطلعوا كتجيو في الاول باغيين الراجل، كيطلع الراجل كتوليو كتشوفوا في حوايج اخرين. واخا انا كنت باغي الاول، كيفاش قال لي كان كيشرب وكيكذا راه خفت شوية بصراحة. عفا علي الله، شنو كان كيشرب كيكمي؟ عفا علي الله، والله اسمح لي، الله اسمح لي، وانت ما بغيتيش تسمحي لي. لا لا.